الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آله وأصحابه يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك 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 يا رسول الله. السلام عليك يا أبا بكر الصديق. السلام عليكم يا أبا بكر الصديق. السلام عليكم. السلام عليكم يا أبا بكر الصديق. يا السلام عليكم أبا بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. السلام عليكم يا أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه. السلام عليك السلام عليك يا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم.